لك. شو السي. السلام عليكم. دير السي كاميرا دير. واخا الفقيه، واحد الدقيقة. خلاص، تفضل. سلام. باغا تزوجي بهذا السيد؟ آه، مهتمة به. انا جلسي، حطي تليفون. واخا، السلام عليكم. السلام عليكم. هذه المرة الاخيره، ما نبقاش نشوفك هنا، سمعتيني؟ واخا. طيب. سماك الله. أنا فرح. فرح، اش كديري في الحياه؟ والو، جالسة وصافي. شحال في عمرك؟ 25. يلا هضري معاه. سلام. السلام عليكم اختي. أنا لاباس. اختي بخير، مولين الدار اش كتعاودي؟ الحمد لله. هذا مع الوقت امورك هانيه؟ الحمد لله، لاباس. كنت سكني اختي؟ الحمد لله، تما لاباس؟ بخير انا اختي، الحمد لله. كنت سكني؟ أنا في تطوان، في المغرب. تطوان. شحال في عمرك؟ 25. واش كديري؟ كتقراي، كتخدمي، اش كديري؟ لا، ساليت قرايه ودابا حاليا جالسه. ياك؟ تينا؟ انا خدام اختي. مزيان، وشنو الشروط ديالك مثلا؟ انا الشروط ديالي اختي لقيتهم فيك. وصافي، انا لقيتهم فيك. زيد زيد، هضر هضر. كتصلي اختي؟ كنصلي. ما مبليه، ما كتكملي، ما كتشيشي، ما كديري والو؟ لا لا، الحمد لله، الله يبعدني على داكشي. الحمد لله. انتي با سايبه جنان؟ اه. سايبه جنان؟ اه. سايبه جنان؟ تهضر معاه بالعربيه. كيقول لها بالعربيه، شنو نقول لها؟ لا، ترجم لي الفقيه. اشنو فيرجينيا ولا شنو؟ اه، عزيبه. اه، شي عازبه شي؟ عازبه عازبه. منين؟ واش بصح داو معاك؟ واش بصح هادشي؟ ويلي. لا، واش عازبه بصح؟ زعما عمرك تزوج؟ واش عمرك؟ اي والله. لا، داو معاك، واش عمرك تزوجتي؟ عمرك درتي شي relation؟ ها عمرك تزوجتي؟ زعما مزوجه، ما مطلقه؟ اش تريد؟ سير ريح فيك، انت علاش نوضتي؟ ريح اصاحبي، انت خليتيه ولدان. قلت عازب اختي، ياك؟ وانت عازب؟ انا عازب اختي. اش غنمشيو اختي؟ غنديرو التحاليل اختي، غنمشيو على الطبيب. ايوا صافي، دير التحاليل، ماشي مشكل. راه سولك، جاوبيه. اه ويلي، عازبه اه. هكذا. طبعا. انت سميتو عليه. عازبه، انا عازب رفقي، انا عمري درت شي حاجة رفقي، انا في الحلال رفقي ولا لا، انا والدي رفقي ربوني علاش. قول لي، انت يا باغي مرتك تخدم ولا تجلس في الدار؟ تجلس في الدار رفقي. وقبيله قلت لي تخدم. ولكن هذه رفقي، هذه خاصة رفقي. كيفاش؟ هذه حاجة خاصة، ما فهمتش رفقي، هذه جلس في الدار رفقي، انا نخدم عليها. كيفاش هذه خاصة؟ اشرح لي مزيان، ما فهمتش. هادي جلس في الدار، انا نخدم، ما كاينش مشكل. ياك؟ اه. يعني وهي كاينه في المغرب، قادر تطلعها ولا؟ قادر رفقي نطلعها. بصح؟ اه بصح، فرحتي. شكرا. هاني، ماشي مشكل. مرحبا والدك. الله يحفظك، قادر نطلعها السيف. ياك الكلام اللي كتقول دابا غتقولو غدا الصباح؟ الكلام كاع ما غنقولو غدا الصباح، هاد الكلام رفقي غيطبق. لا، هذا الكلام اللي كتقول فيه دابا واعي. لا لا الفقاي، انا كندوي معاك الساحه، ما داير حتى حاجه، الحمد لله. علاش الفقاي؟ باينة في داير شي حاجه. لا، ما بين فيك والو، بين فيك انسان داير وصافي. درويش درويش. لا لا والله الفقاي، الله ما دير شي حاجه، اقسم بالله ما دير شي حاجه. كنحلف لك بالله الفقاي، والله الله فوق مني، اقسم بالله ما دير شي حاجة وما كندير حتى حاجه. مالك كمان؟ انا داير هكا الفقاي، راه ما داير والو الفقاي، راه مريض انا الفقاي، من ذوي الاحتياجات الخاصة الفقاي. عرفقيش شنو ندوي الحاجات الخاصه؟ انا خشي من ذوي الاحتياجات الخاصه. شنو خاصك في ذاتك؟ انا خاصني الاكسجين. مالك جاني؟ خاصني الاكسجين الفقاي، خاصني الحنان. مخصوص مخصوص. الفقاي. واش فا دابا عبد الناس؟ وطلع شي وحده تزغرت لنا الفقيه. صافي، بغيتي هذيك. نشوف غاتني صافي. بغيتي؟ اه. بغيتو انا نربيه على يدي. ياك؟ طلع شي وحده تزغرت على حسابي. يلا، شكون اللي بغات تزغرت هنا نطلعوها تزغرت؟ صافي، الله يتهوى من الخير، امين. قال لك الطيبون للطيبات. الحمد لله. الهضرة الفقيه. لا بالعكس، شكون اللي باغا تزغرت؟ الفقايه غنجيبو العرس الفقايه وغنلبس الاشارة، غنلبسو لها الفقايه العرس كبير. شنو تلبس لها؟ التوني الكره. شنو داكشي؟ شنو داكشي؟ السر. الراجل. الراجا كانت. الراجل فراجه. اودي كانت فراجه، دابا ولات غير خراجه. لا لا، باقي باقي. اش باقي؟ الله يهدي، باقي شي فرقه باقي شي بطوله، بعدا البطولة كلها ما تجيبلكش لعاب واحد في اثيوبيا الاستوائيه. السلام عليكم. السلام عليكم. سلام فقيه. زغرتي زغرتي، يلا. واخا، انا زغرت انا وصاحبتي. يلا، صلاة وسلام. يلا، صلاة وسلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، الله مع الجاي العلي. عاود الثانية. مبروك عليكم، مبروك عليكم، عرضونا نلعب، انا راه في المانيا، راه حداكم. الثانية والثالثة. المانيا، من المانيا. زيدي زيدي. صلاة وسلام. زيد. الثانية والثالثة. الثانية والثالثة. صلاة وسلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، الله مع الجاي العلي. الثالثة عيد. صلاة وسلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، الله مع الجاي العلي. لا زدتي فين انت بلا قياس، هبطي. اختي ديري لي abonner. واخا، وقلت هو يعمل لي abonner. عملتي لها abonner؟ درت لها في الاول الفقايه هنايا. خلاص، الله يتويكم من الخير. الفقايه راه كحلتها الفقايه من التيك توك، الفقايه كتجري.